سي بويزيكا. اخونا امين راه رايح عليك فيديو اخر، قال لك المهم، قال لك رزقو رزقو دايو دايو. رجع خويا الا كان كيتسالك عطيه رزقو، راه قال لك عنده فيديو ملي كان كيعطيك الفلوس، عطيه السيد رزقو ولا جاوبو اخاي، ولا بينك وبينو هضره اخاي. هادشي هذا راه وليتي راك تما، الناس راه كتسنى على الدروج علاش تطلع. فاهم الفاهم. كابيلا قال لك دخل سوق كرك، كابيلا راك تما. بيزيكا البارح كنتي تضربي البقوله واليوم راكي تلعبي الغولة. ارزقي دايو دايو، بصح الله ربي يخلص فيك البيزيكا. كاع داك الشعر اللي مشيت صوبتو عند صوفيا الطالوني في clinique صوفيا، مشاو صابوا لك الشعر، كاع داك الشعر طاح لك في la piscine مع كابيلا ومع كاع داك الشعر، باش تعرف باللي رزق الناس راه ما دير به والو. دير به الشعر يطيح لك، دير به السنين يطيحوا لك، دير به دار طيح لك. رزق الناس يبقى رزق الناس، فهمت؟ صحة بالعقل، رزقي دايو دايو، هذاك الرزق حلال. شفت كاع مي راك تستعرف وراه تقول مي راك تقول عطاني وسلف لي، هاد الدنيا وما فيها. انا رزقي راه الدور الدور، فهمت؟ غادي نجيبك انا لاوروبا تخدم عليا حياتك كاملة، فهمت؟ نتايا تخدم عليا هنا، وهذاك كابيلا، هذاك كابيلا اللي راه يحل فمو، كان عنده شي فم، هذاك كابيلا اللي راه يحل فمو حتى هو غادي يخلص، فهمتني؟ عام وانت معلق في هذيك ديال ال ski، جيت عام، عام جيت عام، عام لاوروبا، عام وانت معلق في هذيك اللي يحدوا صحاب الثلج. هذيك الخدمة ما يخدمها حتى واحد، كيديروكم في دوك الكابينات الفوق وتحداو دوك صحاب ال ski نتاع الثلج. شكون اللي يخدم في ناقص 100 درجه الفوق؟ غير بيزيكا حاكم. جيت خدمت خدمة اللي ما عمر شي واحد غادي يخدمها، فهمت؟ عام وانت معلق الفوق خدام في السما، ما عندك épicerie قدامك، ما عندك باش تشري ال recharge قدامك، ما عندك tabac باش تشري الدخان، ما كنتش كاع تخسر الفلوس، كنت عاطيها الكبيسو كبيسو من فوق هذيك. المهم شوف، قال لك خير الكلام ما قل ودل. اسمع المدلول، غادي تحط لي فلوسي صحة ولا عقلية، المهم غادي تخلص، فهمت؟ وانت يا كابيلا دخل سوق راسك، فلوسي تخسروا عليك انت ودريس، فهمني؟ شبعتو la piscine وشبعتو جاك دانيال على حساب امين بن. غير زيد بيتيتي، غير زيد، غير زيد. قال لك امين ما هودش 6 سنين، ما هودش المغرب. انا 9 مرات كنهود للمغرب، هو عندي passeport ديالي وعندي فيديو ديالي انا وياك في المغرب نهار اللي عطيتك الفلوس، فهمتي؟ عندي فيديو ديالي انا وياك في المغرب. محمد ça va جاري، كي راك داير؟ لاباس؟ يلا خليني نمشي نخدم خدمتي على البيتيتي، فهمت؟ وجد لي رزقي شفار.